امسك انفاسك. قبل لا يبدا المقطع، بتلاقي زر الاشتراك تحت لونه احمر، اضغطه. بتلاقي زر ال like بعد، اضغطه. خلينا نوصل لايكات 50,000، 60,000، 70,000، مليون. امزح، الزبده اضغطوه ويلا يبدا المقطع. يا بكي وليد، اذا ما تعرفني انا مو سوينا شيء مرة خطير. انا واخوان موها سوينا حركة حلوه، خليت اخوان موها يروحوا يقولون للناس اللي ما يعرفونهم والناس اللي يعرفونهم موها يسلم عليه. اخوان موها ايش سووا؟ فجروا ام الدنيا، انستغرام، تويتر، سناب شات، واتساب، كيك، كل مكان موها يسلم عليك. اخوان موها يصورون ويرسلون لي، اشوف ردة الفعل. للامانة اغلبهم يعرفوني، بس في منهم ناس ما تعرفني. الناس اللي ما تعرفني اليوم راح نشوف كيف ردة فعلهم. قبل نبدا المقطع يا ولد، بالبداية ابغاك انت تروح تسلم على كل اللي تعرفهم وكل اللي ما تعرفهم. اي حساب في ال social media ابغاك تخش عليه تقول له موها يسلم عليك. كذا بس انت شوف ردة الفعل، اقسم بالله لا تبقى ضحك. والله انك funny يا مو. خلينا نبدا المقطع. مو يسلم عليك. مين هذا؟ واحد يحبك. شكلها ماتت. مو يسلم عليك. مين هو ده؟ واحد يحبك. قولي له حبتك القرادة وانتي معاه ان شاء الله. مو يسلم عليك. تج. انا اسف بس احنا ما نقول تش تش، ما نقول تشي، يعني نقول كاف، فمعليش اعذروني. من هو موها؟ واحد يحبك جد. يا هو ناقصني واحد يحبك. خلي يرجع لي حياتي الضايعة الضايعة، خلي يداوي جروح قلبي من كلام ميت انا ما بي مشان، ميت انا من قصة قديمة. اهم شيء انك حاطه باسمها الفيس الايموجي الضفدع برمائية يمين عيونها. مو هيسلم عليك. مين مو؟ بسم الله مسوية ما تعرفينه. المهم واحد يحبك. موها اخو نجود؟ ايه الاختبارات مأثرة عليك. بسم الله. هي اتكلم معاك من جد يسلم عليك. وين وين وين؟ ترى قاعد اصور مقطع استاذ فجأة ما ادري ايش قاعد اسوي. قولي له بعد انا احبك. shit والله ما عليكم من الحوسة هذه كلها، انا اسف. والله توني استوعب. sorry guys، سووا نفسكم ما شفتوا. ماما ما يسلم عليك. جي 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 جي. شنو؟ ما يسلم عليك. جي جي جي. ابد. منو موهل؟ ها ما تعرفينه؟ ما يسلم عليك. جي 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 جي. دش دش. حرام عليك، في احد ما يعرف موها؟ اعرفه السعودي، عبالي في غيره. وين لقيتيه عسب يسلم عليك؟ لقيته عندنا في دبي، ما تقدرين توصلي له. شكرا ماما. هذه مرة، اسمع اسمع اسمع، هذه مرة تحمست تخشش، شكلها اختها الكبيرة ولا شيء. نوف موها يسلم عليك. مين؟ موها الشمري. موها المشهور، موها الشمري. ايوه تعرفينه صح؟ وش عرفني فيه؟ فديته. فديتني؟ تقول فدتني يا لبى قلبتس. امزح دقيقة. نعم كلمين شباب. يسلم عليك. لا حول، ما يسلم عليك. ايش فيكم على الايدج؟ ليش؟ اكتبوا كلام طبيعي، احنا مو قاعدين نتحدث مع الناس، احنا قاعدين نكتب كتابة في الجوال، فما يحتاج كافو بس. لا امزح، اكتبوا، سووا اللي تبغونه يا لبى قلوبكم. والله امزح معاكم، واضح اني خفت. شو موها؟ واحد اسمه موها. منو هذا؟ واحد يحبك مز. ايوه مز. دقيقة ليش تسأل هذا السؤال؟ هيه يجنن بموت، انت ما تفكرين بهذا الشيء؟ اي والله جد، انت ما ايش فيه؟ المفروض تقولي مين، مو على طول مز. ايش فيه؟ زبدة هذول ما ادري ايش كلامهم، بس شكله صيني. لا وش دخل ام الصيني، اسباني مدري ايش. فنحاول نقلدهم ولا نحاول نتكلم لهجتهم. فالي برافوكتو مو هيسلم عليك. كوي كستوستو نا كوي ما هات. هاي طويلة. كويمو هاتي ماندو دوسو موها بيسلم عليك. مين موها؟ واحد يحبك. شو؟ هو حكالي احكي موها يسلم عليك. عزا؟ ايش عزا؟ شكلها كلمة وسخة، نرجع نكمل. والله ما بعرفه. تعبت، ضحكة طويلة. اقسم بالله ما بعرفه، اشوف شكله. ايش تبغاني بشكلي؟ ليش تبغاني شكلي؟ ايش في؟ ليش كلكم تسألوا على شكلي؟ لا البنات في خطر. 2016 2000 احنا خلاص خلصنا 2017 البنات انتم في خطر. ليش تسألوا؟ انتم ما تعرفوني ليش؟ يعني الحين جاتك صديقتك وتقول لك واحد يسلم عليك، انت تروح تقول كيف شكله؟ قولي مين هذا اصلا؟ ليش تسأل شكله؟ انتم البنات وضعكم في خطر في 2017، جيل 2017 مسوي طالع منها، جيل 2017 خطر على المجتمع ولازم نبيده، شيلوا منهم الجوالات. لا انزع انزع. ابن امك شيل الجوال، اقسم بالله يجيك كف، ايش فيه؟ ايه دفعة 2017 اطلق ناس. ايه أش. ايوه صدق انه احنا صغار بس عقلنا كبير يا اخي. يعني شوف زمان انت في عقل سنين حقك ما جاتك التطورات اللي احنا جتنا. يعني شوف اعطيك الزبد، احنا عندنا الانترنت مفتوح، انتم زمان ما كان عندكم انترنت، كنتوا تتعلمون من الحواري، احنا نتعلم من الانترنت، فالانترنت فيه اشياء عظيمة ومخله بالادب، ونتعلم بسرعة، وناس مو كويسة وناس كويسة زي والله غد، والله اني احب نفسي، والله اني حلو، احب نفسي، عن شكلك حلو. الله يخليك لي يا رب ويرزقك الجنة، احبك، الله يخليك لي دنيا واخر، انت اجمل خلق ربي يا انت، انا ابغى اضمك. لا تدرو شكلوكو لوكو ري بن ري سي في في زيها مطول همد، شكلها قالت اسمي فيه السالفة قوية، اصبروا. ما يسلم عليك، طلعت سالفة مو قوية ولا شيء. okay مامي ما يسلم عليك، رتب البيت. طيب ميرا ما يسلم عليكي. واحد يحبك وبلاش شتيمة. ايش فيه؟ شكل ال voice مو كويس. ايش كان في ال voice؟ لازم نفكر ونخطط مهمة 2017، لازم نعرف ماذا في ال voice. شكله سب. اي والله سب. الله يسامحك، تسبيني؟ ليش حطيتي face خاق اول؟ تخقين علي بعدين تسبيني، ما ينفع. هذا انا اذا حبيت احد. ما اقدر دقيقة قبل انا اكلم ابوي يا عيال. شوفوا الزبدة اللي جت. هلا موها يسلم عليك. وشو؟ واحد اسمه موها يسلم عليك، ما اعرفه من هو، واحد يحبك، انقلع. ابشر. اتمنى انك استمتعت بهذا المقطع، واذا استمتعت لا تنسى تضغط زر ال like اللي تحت وتضغط زر الاحمر اللي تحت اللي هو زر الاشتراك، واذا ما شفت المقاطع اللي راحت لا تشوفها، امزح امزح، روح شوفها ترى مرة خطيرة، اضغط زر like وفجر امه وانشر بكل مكان، امزح امزح، الزبدة روح شوفها. okay، واشوفك ان شاء الله بعد بكره الساعة 5 العصر، كل يوم انا انزل مقطع. انا موها و peace. خليني اقول لكم شيء stylish. هدايا ال10 spinners في المقطع اللي راح ترى وزعتها، بس ما وزعت 10 للامانة، وزعت تقريبا 30 او شيء زي كذا، ما ادري. زبدة في ناس كثير كومنتاتها كانت صراحة دخلت في قلبي فوزعتها عليهم كلهم. امان امان امان، اصبر كيف نسيت، اصبر. زر التنبيهات تحت فعله، انزل فعله، في كذا زر تنبيهات اضغطه عشان اول ما انزل مقطع على طول يجيك اشعار انه انا نزلت المقطع. رجع حياتي ضايعة ضايعة، خذ المويه اللي جبنا اياها والله ما اخليها. اي والله المويه باردة. بارد. انا هركليز امامكم قادم. خلص انت دبابك ذا، امشي. والله تجيني ولد. لا مو قال لك اشحنه. والله ما لقيت شاحنة فقلت خلاص يا ولد يا ولد يا ولد، يبغانا نسوي شيء دخول كذا، ننزل بالدباب ونطب من هنا. ايوه يا حلوة. شيل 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 دبابك. يا حلوة صباح الخير، اليوم تجي تفطر عندنا؟ اقول امشي امشي بس. وري.